على طريق يقترب طوله من 700 كيلومتر، يستمتع المشاركون في الرحلات بالتنزه وتسلق المنحدرات الصخرية واجتياز الغابات والتزلج على كثبان الرمل. الرحلة عبر طريق درب الأردن تستغرق 40 يوما سيرا على الأقدام. يمر المشاركون خلالها بنحو 75 قرية وبلدة لتعريف السياح والزائرين بحجم التنوع الطبيعي والثراء الثقافي وتاريخ البلاد. جمعية درب الأردن تأسست في عام 2015 بهدف خدمة النشاط السياحي القائم على الطبيعة والتنمية الاقتصادية في المجتمعات المحلية. الشباب اللي بتمشي سواء الأجانب أو الأردنيين، ففي أكثر من مسار. محورين أهم شيء في درب الأردن، أول شيء البنية التحتية للدرب نفسه وتنمية المجتمع المحلي وتمكينه. فالخطة أساسا هي زي ما حكينا فتح المسارات أمام السواح بشكل عام، إنه يقدر يشوف المسار نفسه، فهذه لها دخل بالبنية التحتية. وبنحاول نتعاون مع حكومتنا الحكومة الأردنية والقطاع الخاص إنه يدعموا موضوع فتح المسارات وتعليم المسارات. والخطوة الثانية زيادة عدد المستفيدين من المجتمعات المحلية بدرب الأردن. ومنذ ذلك الحين تعمل الجمعية على نحو متواصل لتطوير الضرب والحفاظ عليه وتدريب السكان المحليين وتزويدهم بمهارات الإرشاد وخدمات الضيافة. فخلقنا أكثر من 3 أنواع مهن جديدة اللي هي بيوت الضيافة ومزودي خدمات المخيمات المتنقلة والمرافقين بنسميهم المحليين اللي السائح ممكن يستأجرهم ويمشي معهم مقطع من مقاطع 35 مقطع الموجودين على درب الأردن. طبعا الفائدة الراجعة تم حسبتها ب 2019 تجاوزت 20 مليون دينار دخل على المجتمع المحلي من هاي الرحلات. 60,000 سائح شاركوا في رحلة درب الأردن في عام 2019 قبل تفشي جائحة فيروس كورونا. احنا بفيدنا السائح من ناحية ماديا بطعام وشراب، خدمات للسواقين، المحلات بتستفيد، أصحاب المواشي بالحليب، كل شيء يعني بنستفيد منه، يعني كل المنطقة. للمسافر اللي زينا بتعطيه تجربة كتير رائعة، بتعطي المجتمعات المحلية فرصة يتعرفوا على الناس، فيها كمان فائدة لإلهم مادية ومعنوية. الرحلات هاي بتعرفنا على الطبيعة، بنمشي على الأرض بناخذ طاقة إيجابية من الجبال، من الشجر، من الأرض.